أين صلى الرسول عليه الصلاة والسلام ليلة الإسراء؟ بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. النبي عليه الصلاة والسلام ركب البراق مع جبريل عليه السلام. انطلق سيدنا جبريل به وصار ينزل في أماكن ويقول له انزل فصل، وكان ينزل عليه الصلاة والسلام فيصلي. هذه الأماكن أخبر النبي عليه الصلاة والسلام بقوله فانطلقت، أي الدابة أي البراق، تهوي بنا يقع حافرها حيث أدرك طرفها. معناه كانت كل خطوة للبراق منتهى أقصى بصره حتى بلغنا أرضا ذات نخل فأنزلني فقال صل. قال عليه الصلاة والسلام فصليت. ثم ركبنا فقال أتدري أين صليت؟ فقال الله أعلم. فقال جبريل صليت في يثرب، صليت في طيبة. هذه يثرب أي المدينة المنورة، لكن سميت بعد ذلك المدينة المنورة. ثم قال ثم بلغنا أرضا فقال انزل فنزلت، ثم قال صل فصليت. ثم ركبنا فقال أتدري أين صليت؟ صليت بطور سيناء حيث كلم الله عز وجل موسى عليه السلام. وكلام الله ليس ككلامنا، كلام الله تعالى ليس حرفا ولا صوتا ولا لغة، ليس لغة عربية ولا غيرها من اللغات. الله تعالى ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الله لا يشبهنا وصفاته ليست كصفاتنا. قال عليه الصلاة والسلام ثم انطلقت تهوي بنا يقع حافرها حيث أدرك طرفها، ثم بلغنا أرضا بدت لنا قصور فقال انزل فنزلت، فقال صل فصليت. ثم ركبنا قال جبريل أتدري أين صليت؟ فقال صلى الله عليه وسلم قلت الله أعلم. فقال صليت ببيت لحم حيث ولد عيسى عليه السلام المسيح ابن مريم. والمسيح سمي بذلك لأنه كان يمسح على الأعمى فيشفى بإذن الله تعالى. ثم انطلق بي يقول عليه الصلاة والسلام حتى دخلنا المدينة أي بيت المقدس من بابها اليماني، فأتى قبلة المسجد فربط به دابته ودخلنا المسجد. النبي كذلك صلى في مدين وهي مدينة نبي الله شعيب صلى الله عليه وسلم. وفائدة أخيرة يستفاد من ذلك جواز التبرك بالأنبياء وبآثارهم، وإلا لما خصت هذه الأماكن دون غيرها بأن أمر نبينا أن يصلي بها؟ إنما خصت بذلك للتبرك، أي بأن يتبرك النبي بالأنبياء إخوانه الذين سبقوه. اللهم انفعنا بهم يا أكرم الأكرمين.